عمر السامعين يقول مرحوم يا قرن على الطيب مجبول على نزول الجود تروي ترابه شيخ ترقى هامة العز بوصول خوشيه من يوم الله جابه فيها القصيد انزال ناقص ومعلول ما جاب حقه شعر ويد كتابه اصبح على الدنيا يتيم بلا حول وامسى عليه ثياب عز ومهابه يوم العرب العيد سائل ومسؤول ذاك الصبي عيد ولحد من درابه وحين استهابت بين كافل ومكفول ذاك الفتى كم شيخ قوم انتخابه كم صيد شيخ موافن المال معمول شف شيخنا شيخته صنعت الإجابة فطنة وعلم زودت فبلغ القول في صدر من حوله شخصه رحابة حكمة بها ما عجز القوم محلول كنا العقل يحضر بحضرة جنابه حكمة بها ما عجز القوم محلول كنا العقل يحضر بحضرة جنابه راعيك من الضيف لا جاه مشمول والعايل انه كفاه خاطره طابه خلوق حلمه يترك الجهل في ذهول يلقى عزيز الرشد فيها استصابه يا والدي عذرا فلا غير مسؤول عن ما عجز حرفي عنه واشتقاقه ما يصدق اللي يقيل ابدا وبقول من مهد التاريخ لين انتهى تغفر لاحمد عد ما داست الرجول ارض الحرم يا الله ويجزل ثوابه قولوا امين واللي بصدره قال ما هو معقول بعض الكلام اللي نظمه وحكاه في حجتي يا فلان عند اهل العقول واللي مشكك فيه هذا جوابه من نسل ضيرمنا هنا 4 شهور كل تبنى شيبه واحتذابه من نسل ضيرمنا هنا 4 شهور كل تبنى شيبه واحتذابه واللي حديثي عنه كسرت الطول عن بنته العنقود واللي انابه عن شاجع ما هم عجه ولا هو ما دون رب خالقه ما يهاره يطرد عداهم خاض مهمها ورا دور ولا تلاقوا سيف النشابه يخلف خصيمه كانها العصر معقول كل مره يصيح ماذا جرابه تلقاه رمح حزه الضيم مجسور صدر العدو اخف عقله اصابه في هالكفول حال موجب ومعدول ينحط على اليمنى ومعيب عابه لاستفزعه عاني يلبيه شملول ذا علم شابه لا تعشم اجابه على هوى جده مفصل ومغزول نخوه وغيره كبرياء يستهابه طبع الطويل حزه الجد هذلول يلقى غريمه مر حتى الحرابه وجه ثري الرابي جوف هندول امس بيه وامتحان انتدابه بين الحنايا ساكنه طفل معزول يطلقه بين اهله بداعي الدعابه من الحن ومعلوم لاخته ومجهول له الطراقه غاولين الضرابه صاحي مع الصاحي مع الميل مشتول واسرع ردود الفعل تكشير نابه شفت جودي شيء له جوده محمود يأثر على نفسه حزين اعتزابه شفت جودي بحاكميته معذول لأن السخاوة يستثير الغرابة هذا شبه والعدل ما فيه مفعول يذهب سبه ويظل ينضح بمابه أمي تحاول يا ولدي شيء معقول كل أمر في الحسنى ترى حسابه ونبيل وصلها شبه غير معقول كل السخاوة ينفقها خطابه ونبي وصلها شبه غير معقول كل نفس خراهم في كفه خضابه وعن وافي سمح المحيا ومقبول عن فايض الطيبه خوي الذرابه عن شاب فيها الشين عاجز ومشلول زي فالدنيا ما يسيل لعابه عن باقي من خوف ربه على طول اصبحت بكاء احدى ادابه فمن خيار الخلق صمت ومدلول يوم اطلق اللحيه وقصر ثيابه والظل بصر عن فاتن ورمش مكحول واقبل الى مولاه واول شبابه نفسه سمت عن
عقبنا والفسق لنا ذي السابق حشيم اللطفة تهضاه مخجول طبعا الحياة أبرز مزايا خطابه من الحديث الذكر فاطرة معسول دايم ولو موضوع حقيا عتابه ما هو شديد الزندراوي مفتول ما رمي دون الحق جلد وصلاه لا في فنون البر صارات وفصول لأن التعب في غايته له تناظر في راحة أمه دايم الدوام مشغول وما قدر ما همها وعذابه فيه يتحقق كل مرجو ومأمول وعما نشد محالي الرد بابه من جود نفسه كن يمناه مملول لو من يريده تطلبه من جود نفسه كن يمناه مملول لو من يريده تطلبه لك سخابه ساكن قلوب الكل بطباعه وفعول رغم انها بهواها ما تشابه عن الصاحب اللي يعز مثلها على النول صالح خويه خير صحب لقابه أسامة فريد ما يجاريه بهلول أسامة فريد ما يجاريه بهلول وأعظم صفات الخير فيها الإنابة خواني منى مليار حسنة وعقول عليهم تصيح الزيد حر الصبابة خواني ولا الجوطان جندول مركب نجاته يعصفوني عصابة وفارس عضيد المنشد الضيق محمول لا ظنك يمناه تغدو سحابة كل الأخوه مشعل سيف مسلول لنقدح تزدنا لها شبابه هذه سلوم أحمد وقطرة من سيول من منطقة الذهبي واحتلابه وكل العشاء معني ومشمول واكمل ولكن قصر اللي أتابه ما طاعني حرفي ومن كف مغلول وراسل سرح بقصة أقاصي لبابه ثم أجمل الترحيب مني ومنقول عن سادة الحفل وهذه بالنيابة ترحيب الأرض ضيوفنا طبع وميول خيالة الحدة بعهد الصحابة غامد عسى من عافهم مات مبتول حصون عزي خيرهم ما تجابه غامد لو ان المجد له تاج مشيول لولا قريش اقول جدي غلابه ومالك بن عملي دقه الطول قوم ولدهم يستحق النقابه سردت مناقبهم تبالين منقول الطروح تعجز صنوف الخطابه ومن حضرموت الخير غضبان وسهول ودي اقول عن عمر بس ما في ومن حضرموت الخير غضبان وسهول اهدت لنا ابرار للجار تابه ما ينسى الجار وفهم غرمول خير الجار الجور تبشع ضبابه من ارض رغدان الهنا جسر موصول للي يشرف حفلنا يا غلابه هذا وصل وعد ما حول الحول على اسمي علي ودي واهتدابه صلى عليها الله ما تنبت حقول وما خر عبد بساحته ولا تجابه.